السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات أثاث الثقة. أثاث الثقة كما عودتكم toujours في القناة تاعها تبدا عليكم، تجيكم بجديد، تجيكم بحاجة اللي نتوما demandيتوها شحال من خطرة. انا تبعوا les commentaires، بارك الله فيكم اللي راهم يديروا لنا ال j'aime، اللي راهم abonnés معنا. Bon، اليوم اللي راح ندير لكم spécial spécial salon. salon هذو اللي راهم كاين plusieurs modèles، plusieurs couleurs في محلات اثاث الثقة. اطلب يحضر. نبدا لكم بالصالون اللي كان غايب. واش غاب؟ غاب 24 heures. صدقوني خوتي، خلاص وعاود دخل Chesterfield، حاجة ما شاء الله. الصالون هذا اللي مخدوم بال HR، قاعدة تاعو في الخشين، tissu تاعو ما دارش، ما شاء الله. La finition، la couleur تاعو في ال bleu vert، وخدمناه كامل بال hêtre. ال encadrement تاعو الداخل مخدوم بال bois rouge، هنايا خدموه كامل ب les boutons، حاجة fixe باش ما يطيروش، حاجة بال garantie. الصالون هذايا اللي راهو السعر تاعو remise 16 مليون 800، ونزيدو نساعدوكم toujours في محلات اثاث الثقة. فيه 6 places، القاعدة تاعو كيقول لكم ما شاء الله bien fini. خويا اطلب يحضر، اتصل يكون عندك. نروحوا deuxième salon، الصالون arc. هاو الصالون arc اللي فيه plusieurs couleurs، فيه في الباش، فيه في ال marron. Demandez، حنا نخدموه une semaine يكون واجد. حاجة ما شاء الله، حاجة bien finie. La finition تاعو اللي راهي قدامكم هي اللي تبيع روحها. سبع قعدات، حاب يقول sept places. الصالون هذايا arc اللي راهو très demandé، راهو ثاني ولا بعد ما كان غايب هاد الايامات، راهو ولا في la couleur beige، راهو ولا في ال marron، ولا اطلب اي لون، راه نكونوا عند حسن الظن تاعكم ونوجدوا لكم في اقل من 7 ايام. الصالون هذا اللي راهو toujours remise 14 مليون 800 مع la table. وكي نقول لكم انا مع la table، خيروا الطابله اللي تعجبكم، ماشي لازم الطابله هذه. عندي 40 ولا حتى 60 نوع من les tables basses في محلات اثاث الثقة من خشب الزان ولا le hêtre. الصالون هذايا اللي راكم تشوفوه، la finition تاعو toujours، الظهر تاعو حاجة شابه بالقفافل، القاعدة تاعو في الخشين، مخدوم كامل encadrement بال bois hêtre، حاجة ما شاء الله. La finition، les pieds تاعو في ال hêtre، راهو 14 مليون و800 مع النقل ثاني العين المكان. اتصل، هذا راهو remise، هو وحده كان يسوى 13 مليون 800، انا نقولوا وحده 13 مليون و800. تحب تزيد مليون وتربح معايا ال cadeau هي طابله، الطابله واحدة اللي تسوى 2 ملايين و400 ولا 2 ملايين و800 ولا حتى 3 ملايين و600. نروحوا دركا le salon coquillage. هاو ال salon coquillage اللي نتوما toujours demandيتوه، قلتوا لنا وراهو ال salon coquillage اللي راهو غاب. هذا الصالون spécial spécial تاع ذيق. الصالون هذا اللي هو 7 places، قاعدة تاعو D 30، حاجة ما شاء الله bien fini، فيه la garantie. حنا كي نقولوا la garantie هذا الثقه، واش تقول لكم la garantie؟ يقطعوا لكم الاولاد علينا، يقطعوا لكم الجيران علينا، يتكسر ال pied علينا، اي مشكل يهبط علينا، اي مشكل. شوف كي يضربوا جيرانكم بعين ويتقطع علينا، اتصل حنا نعاودوه لكم gratuit من مؤسسة اثاث الثقه. الصالون هذا coquillage اللي راهو ب 12 مليون و800، 12 مليون و800 مع النقل. حاب يقول اتصل نوصلوه لك حتى للدار. و la finition، les couleurs، هم كاين les couleurs، plusieurs couleurs. حاب يقول حنا كي نقولوا les couleurs، هاو الباج تاعو، هاو ليك ندخلوا في الباج تاعو 12 مليون و800. القاعدة تاعو تاع ذيق. هذا الصالون 3 متر على 3 متر يجي، حاب يقول encadrement carré 3 متر على 3 متر carré. صدقوني غير يجيو بالوسع، هو فيه 2 متر هنا في الطول، وفيه متر ونص هنايا، وفيه 90 هنا. تاع ذيق ما شاء الله، 7 places bien fini sur garantie. زيد دور وري لهم الصالون اللي راه مخدوم بال simili-cuir. الصالون هذا ال moustache، انا نعيط ال moustache، حاجة ما شاء الله bien fini كامل ب le hêtre massif، premier choix toujours. هذا الثقة تخمم على الجودة، تخمم على النوعية، تخمم على الشكل اللي راه ولا بقوة. هذا الشكل اللي كان زمان عند جدودنا راه ولا بقوة، بصح كما يقول لك مخشين، حاب يقول. بكري ما كانوش يديروه la gabarit تاع الظهر. شو كيفاش خشين، حاجة ما شاء الله. même هنايا وشوف l'avant تاعو كيفاش داير كامل بال hêtre. بكري كان يجي simple، دوكا راه ولا كيما يقول لك moderne، عصري عصري، حاجة قديمة بصح بعقلية جديده. السعر تاعو هذا الصالون كيما قلت لكم، هذا الصالون اللي بمواصفات جديدة malgré tout قديم، هذا الصالون راهو ب 13 مليون 800 مع النقل لجميع الولايات. اتصل نوصلوا لك للدار وخلص دارك. هذا الصالون حاجة خشينه مش راح تندموا عليه، حاجة bien finie، toujours من محلات الثقه، الجودة والاناقه، نحن الاصل والباقي تقليد. حب يقول حنا toujours رانا في تيبازا، وين؟ في القليعه قدام laboratoire. اتصل، هم les numéros تاعنا، les numéros تاعنا، اتصل يوصل عندك للدار، خلصي دارك يا مبارك. روحوا شوفوا notre salon. هذا جيناكم في الصالون pilote، ال pilote هذا اللي عنده مواصفات من احسن المبيعات هنا عندنا في المحل، بعده ولا كيفو كيف coquillage، ولا كيفو كيف ال coquillage وال arc حتى ال XS، هذو من احسن المبيعات. كما يقول لك واحد ما يتخباش مور حاجة اللي ما كاش. هذا الصالون les 7 places، حاجة vraiment في الخشين، حاجة صح ثقيلة. انا نتحدى اي مشتري كي يدخل عند محلات الثقة، حاجة الاولى واش يدير؟ deux places، باش تروحش ل trois places، ارفد deux places تاعو برك، ارفد deux places تاعو تعرف واش راك تشري. مخدوم bien fini، القطعة تاعو D30 premier choix، bien fini، حاجة magnifique، حاجة ب les couleurs اللي حبيتو، الحاجة تصلي تصلي لاش هي la pression. انا نحب la pression في الديار، انا خدمتي باش ندير la pression باش les clients تاعنا toujours يفرحوا. انا جاو لي مشتريه واش قالوا لي؟ راك درت لنا مشكل كبير، وهو قال لك احنا كل ما نقعدوا 9 تاع الليل ال live تاعكم راه دايرنا الديكا. احنا بهذه اللي رانا toujours نفرحوا بها، وبارك الله فيكم. نتوما اشتركوا abonnez. الصالون هذا 16 مليون 800 بالنقل، ونزيدو نساعدوكم، راكم في محلات اثاث ثقة. ماذا بكم خاوتي كثرونا من ال j'aime، انا نحب التعاليق، علقوا لنا. سلام.